ما اذيت امي انا وايد، فبالعكس يعني اليوم اي اقدرها اكثر، احس بتعبها اكثر، احس باحساسها اكثر، اتفهم خوفها، زعلها لما تشره، صرت اتفهم الامور هذه اكثر. لما كانت تقول لك الشيء الفلاني لا، كنت الحين قمت تفهمين أستوعب. ليش لا؟ الحين قمت استوعب. اول شنو ليش؟ ليش لا؟ وش حق؟